المنصة الآن للشاعر علي رشم. السلام على الحضور الكريم ورحمة الله وبركاته. حجيك كان مثل أسراب الطيور، تجي برودة لسانك والحكي يطير، ونقطة ضعف كانت كل شي وياك، الشي ببالك يهزني وياي لا تحير. نقطة ضعف كانت كل شي وياك، الشي ببالك يهزني وياي لا تحير. صرت من خلق بالك والهوى وياك، وكذب لو طعنتك ضامها بير. أنا الشجرة القبل بخصانها إحساس، وعليها الدم خريفك والمناشير. بعد بي مجال وبيك طعنات قدها، أنا الشجرة القبل بخصانها إحساس، وعليها الدم خريفك والمناشير. بعد بي مجال وبيك طعنات قدها، وعالطعن ما بيك تقصير. أورث ذكرياتك واشرب وداع، أورث ذكرياتك واشرب وداع. كل ما دير بالي ووجهك تدير، بالموادع بروحي يصير تابوت، وبالملاقة هلاهل دمعة تصير. كلت ملحك بجرح وغزر وياي، كلت ملحك بجرح وغزر وياي. وكلت سنين عمره وما مضن بيك، الله اطاك عمره وعشت وياي. وي غير اشتظن هم الله يطيق، جنط السفر دمعه وما اخذه وياي، جنط السفر دمعه وما اخذه وياي. خلص بأول محطة قبال طريق، عليك مخلي بالي وخاف فد يوم تبرد بي حاسب بي شغطيك. أنا موصل جروحي لبسن ثياب، أنا موصل جروح لبسن ثياب، مو لأجل الستر بس خاف أمر بيك. أكو حظمة ملاقة وحظمة وداع، يا تريد منهن من نلاقيك. أكو حظمة ملاقة وحظمة وداع، يا تريد منهن من نلاقيك. خلص ماي وجهش طلعت وياك، خلص ماي وجهي اش طلعت وياك. واقل لهم كنت عطشانه اوديك، ارسمك ملتفتلي وتطلع اوهام. ملامح وجهي ما فهمت معانيك، بثقل جرحك قبل خطواتك وياي. شو عالزعل خفيت رجليك، بثقل جرحك قبل خطواتك وياي. شو عالزعل خفيت رجليك، منذب حصرات نشف حرورة الصيف. بثقل جرحك قبل خطواتك وياي. شو عالزعل خفيت رجليك، منذب حصرات نشف حرورة الصيف. هيك وياي وصلت من اسميك، من كشف جروح هيبة قبال الجروح. بكثر ما مشن كنت بروح امشيك، مطر غيم انتظارك يبس الروح. ونهر ملقى اشتهيت بروح ابديك. جفيتك وادري تاخذني ورا جفاك، حسرت ولوعتك والهم ورا جفاك. بخيالي جروحك مبينه ورا جفاك، وخناجر قمت احس النفس بيه.